السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم عند بي اس بي في سي. اليوم رانا في قسنطينة، بلاد الجوزية وبلاد les ponts. Voilà، درنا montage cabine de douche 100% PVC italien. Donc هذا ال modèle، donc هو واش عنده؟ La salle de bain تاعو ضيقة، donc لو كان تشوفوا لهنا ضيقة، وزيد راح يدير machine à laver منا، يحط machine à laver منا ومنا يحط lavabo، donc vraiment ضيقة بزاف. Voilà، و la solution اللي لقاها toujours مع بي اس بي في سي، c'est gagner de l'espace، باش الانسان يربح اكثر مساحة داخل الحمام ديالو. Voilà، في l'accordéon لقى la solution باش يكون عنده l'accès، ما عندوش باب تفتح لهنا parce que impossible يجي واسمو لافابو منا ومنا تجي machine à laver، donc impossible، منا ما يقدرش يدخل ومنا ما يقدرش يدخل. Mais كي تفتحهم في زوج، voilà، donc يولي l'accès ساهل. Voilà، تقدر تدخل à l'aise. Voilà، عندك la partie هادي تدخل à l'aise parce que lavabo يحبس لهنا، donc juste هكذا كاع espace تاع l'accès. هذا هو l'avantage تاع l'accordéon. تحب تخلي هادي مغلوقه parce que machine à laver تجي منا، تحب تفتح غير هادي، تفتح غير هادي. وفي ال nettoyage، الانسان اللي باش ينيطوايي ولا il suffit يفتحهم في زوج وينيطوايي à l'aise. Voilà، و même la machine à laver عندك l'accès ليها، donc كي تفتحهم في زوج يبقى لك شغل هذا مازالو espace libre. تجي لافابو عندك l'espace، تجي ال côté تاع machine à laver عندك l'espace، donc ما كاش حاجة تجيني fixe، لو كان دير fixe يجيني. Voilà، l'accordéon c'est donc ال produit بي اس بي في سي، c'est un produit italien، donc حاجة de qualité، حاجة امنه داخل salle de bain pour la sécurité في salle de bain، surtout انسان كبير ولا يقدر يدوخ يطيح عليها ولا، donc y aura pas d'accident parce que هي علاه تقدر تعوج complètement تعاود تولي بلاصتها وما عندكش حاجة rigide قدامك، ولا طفل صغير ولا ساهل باش يستعملها parce que علاه خفيفة. Voilà، هاي ليك تغلق هذه وتزيد تغلق هذه، donc y a un aimant، كاين ذكير اللي يشد بيناتهم. Voilà، هاي نغلقوها من الداخل باش تشوفوها بكري كيفاش تغلق من الداخل. Voilà, c'est léger, c'est pratique. دوك نفهمكم برك question de mesure. الانسان كي يحب ياخذ la mesure في l'accordéon، surtout في la forme L هادي، كيفاش ياخذ la mesure؟ Donc il suffit ياخذ منا حتى le coin شحال فيها، ومن le coin حتى لهيه شحال فيها. هنا جبدناها له شوية لداخل parce que علاه عنده لافابو فيه 60 سنتيمتر، لازم ندخلو شوية لداخل، mais normalement هي تجي مع la fin تاع الدرجة. Voilà، donc l'extrémité كيلو من الحيط لهنا ومنا لهيه. La hauteur c'est standard فيها متر و85، 1m85. Voilà، تقدر تجي في الارض comme تقدر تجي فوق درجه، هي vaut mieux واحد يطلع درجه تاع 10 ولا 15 سنتيمتر علاه باش يقدر كي يحطها تزيد تطلع في la hauteur، mais هي 1m85 c'est la norme. نعاودو existe، donc كاينه فيها transparente وكاينه blanche، pas vraiment transparente mais شوية fumée ال bleu تبين الخيال لداخل. Déjà لو كان تشوفوها هكذا تبان لكم هاي. Donc انا نوقف لداخل تشوفوها à peu près، او يبان غير presque الخيال ما يبانش البنادم. Voilà، كاين اللي حاب يديرها transparente parce que la transparente تبين toujours la salle de bain واسعة. Voilà، نغلقوها. Donc كي تحبوا تراسلونا ولا عندكم فايبر، واتساب، وعندكم le site web اللي تلقاوه مكتوب من التحت، c'est www.bspvc.net. اللي عيطوا في التليفون ولا en cas ما حكموناش، ماذا بهم يبعثوا لنا برك message في الفايبر، la photo la partie اللي حديروا فيها الباب و les mesures. الا كانت L يعطيونا L، والا كانت direct يعطيونا direct، والا كانت arrondi يعطيونا l'arrondi شحال فيه. Donc la photo، les mesures و l'adresse، ونبعث لكم le devis. Donc نشوفوا راي السيد واش يقول. واش رايك خونا؟ الله يبارك، خدمة ما شاء الله. Voilà، ما كنتش نسمع يعني تخرج هكا. الله يبارك. اول خطره تشوف هاد ال façon تاعي؟ اول مرة. اول خطره. عجباتك ولا ما عجباتك؟ الله يبارك. الله يبارك فيك. ولا لي تاع كيفاش؟ عباك واحد يدير لافابو منا، دار لافابو منا، ديروا لافابو منا، واحد ديروا machine à laver لهنا. Donc même l'accès عندك منا هاد la partie كاع. Donc lavabo نقولوا يحكم حتى لهنا، machine à laver تحكم حتى لهنا، donc هكذا تدخل. هذه الحاجة اللي عجبتني، تسمى كي هاد l'espace تربح l'espace، تربح l'espace bien sûr، parce que هاي تفتحهم في زوج، تفتحهم في زوج يولي شغل ما كان والو. Voilà، وحنا عجبناك. الله يبارك. يبارك فيك، يعطيك الصحة وبارك الله فيك. Voilà، donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos كيما قلت لكم ادخلوا واسمو le site web اللي تلقاوه مكتوب من تحت، c'est www.bspvc.net ولا. La chaîne YouTube BS PVC et décoration. يعطيكم الصحة وبقاو على خير، à la prochaine ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم عند BS PVC. اليوم رانا في بن جراح، درنا montage cabine de douche 100% PVC italien. Voilà، كي نقولوا 100% PVC italien، donc question de qualité، surtout PVC حاجة de très très bonne qualité. Voilà، حاجة عندها une durée de vie très importante. La hauteur عندك حتى ل 185، donc الانسان كيحوس على la hauteur ولا فيها متر 85. Pour un devis ولا il suffit تاخذوا une photo la partie اللي حديروا فيها الباب كيما دار السيد، و même temps تاخذوا لنا la mesure في العرض شحال فيها منا من الحيط حتى الحيط، ومن تحت شحال فيها من الحيط حتى الحيط. Voilà، la hauteur c'est standard، toujours c'est 1 mètre 85 كي تكون في الارض، وكي تكون فوق la baignoire c'est 1 mètre 55. كاين تكزيستي déjà في ال L، تكزيستي في l'arrondi، donc la forme اللي حبيتو نقدروا نخدموها لكم. كاينه transparente وكاينه blanche. نهضروا question de sécurité داخل salle de bain، parce que الانسان يقدر يدوخ، يقدر يطيح عليها ولا يزلق ولا، donc هذه elle amortit le choc، ماشي حاجة rigide الانسان كي يطيح عليها يصراو les accidents، لا لا. Donc هذه تقدر تتعوج، تعاود تولي لبلاصتها، donc هي تامورتي البنادم كي يطيح. نفتحوها، هي toujours l'accordéon، c'est pour gagner de l'espace. انسان généralement كاع les salles de bain تلقاهم ضيقين، surtout في les bâtiments، donc ماذا بيه الانسان يربح plus d'espace لداخل باش يزيد يدير عفايس واحد اخرين. Voilà، نعاود نفتحوها نشوفوها. Voilà، هو شوفوا il a respecté لهنا دار درجه، و toujours كل ما ندير la vidéo نهضر على الدرجه، toujours خليو les 15 سنتيمتر في les côtés يكونوا libres على جال le pli تاع الباب باش كي تتبليا ما تجينيش. Donc هو خلى parce que حتى 20 سنتيمتر خلى لهنايا، donc حنا le pli راحت الباب حتى للطرف، mais لو كان تكون الدرجة هنايا donc ما تقدرش تبلي الباب، donc الباب راح تحبس لهنايا. Donc خليو toujours 15 سنتيمتر من الطرف حتى للطرف للفوق كاع libre. Donc même الطاقة ما ديروش طاقة على 1 mètre 85، ديروها au-delà 1 mètre 85 ولا في les côtés ما يهمش، mais l'essentiel la partie اللي تمونطا فيها la porte ما لازمش يكونوا les obstacles. Voilà، نعاودو نغلقوها. هنا حاكمه يا ربي واحد 45 سنتيمتر 50 سنتيمتر، الباقي كاع شوفوا كاع هذا espace libre. نغلقوها. Voilà، الانسان اللي حاب يبعث محسوب pour un devis ولا il suffit يبعث لنا la photo la partie اللي حدير فيها الباب، la mesure و l'adresse. عندكم فايبر، عندكم واتساب، وعندكم le site web اللي تلقاوه مكتوب من تحت، c'est www.bspvc.net. Donc نشوفوا راي السيد واش يقول. تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يا خويا يعطيكم الصحة. الله يسلمك. Travail bien fait, propre. On peut pas dire mieux que ça, enfin espérer mieux plus que ça. Voilà، très bien، بارك الله فيك. يعطيكم الصحة. Question d'espace. Question d'espace، donc vraiment جات على الكيف. على الكيف. كيف يقولوا. انت la cabine شفتها ولا ما شفتهاش déjà من قبل؟ Non. ما شفتهاش، c'est la première fois. La première fois. Donc la cabine شافوها sur photo، sur vidéo. Donc posez la question، est-ce que c'est la même chose واش شفتو في les vidéos، في les photos، c'est la même chose واش درنا لكم؟ Je pense que c'est mieux. C'est mieux. Parce que la vidéo, je ne vous cache pas, مخصوصة شوية تبان l'image. Voilà، exactement. Donc على حسب la qualité اللي تشوف la vidéo، c'est normal. Donc هنايا impeccable. Absolument rien à redire. C'est ce que في ال rendez-vous ما طولناش عليك بزاف. ها؟ ما طولناش عليك. لا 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 لا. C'était rapide. OK. غدوة المولود وانا واسمني مولود، ça tombe bien. هيا bien، بصحة والهنا، بصحة والهنا. يا خويا يعطيكم الصحة. الله يسلمك، بارك الله فيك نتايا. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos عندكم la chaîne YouTube BS PVC et décoration، ولا تدخلوا le site web كيما قلت لكم تلقاوه مكتوب من تحت، فيه les vidéos، فيه les photos، فيه كاع محسوب les renseignements اللي كاين على ال produit هذا. يعطيكم الصحة وبقاو على خير. سلام.